بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طلبة S1 SVTU FSSM. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول نشرح هاد لا بارتي، ندير واحد لا فيديو بالنسبة لا بارتي 2 في لو موديول بيولوجي سيلولير. الوغ نبداو على بركة الله. نبداو بهاد لا الشيما الاولانيه. دونك هنايا غادي نحاول نشوفوا اهم لي زورغانيت ولا مناش كتكون لا سيلول. يعني هاد لا بارتي هادي كتهضر على لي زورغانيت سيلولير، يعني بحال الميتوكوندري، بحال لو ريتيكولوم اندوبلازميك، بحال لاباراي دو غولجي. دونك تو سا سون دي زورغانيت سيلولير. دونك هي اللي غادي نهضروا عليها في هاد لا بارتي هادي. دونك هنا فهاد الشيما هادي بعجاله. دونك هادي c'est une cellule باش نفرقوا السيلول فيجيتال لا سيلول انيمال. دونك هذه c'est une cellule végétale. علاش سيلول فيجيتال؟ دونك هنا كنشوفوا بانه عندنا واحد الباروا، فوالا واحد الباروا، هذا سي ان باروا سيلولوزيك. الوغ الباروا سيلولوزيك يكون عند لا سيلول فيجيتال. sous paroi cellulosique on trouve la membrane plasmique, c'est ça la membrane plasmique. تاني عندنا le chloroplaste. Donc le chloroplaste qui se constitue par le thylakoïde et les grains d'amidon. Donc chloroplaste اللي كنقول باللغه العربيه اللي يخضر. دونك كاين عند لا سيلول فيجيتال. دونك هذه c'est une cellule végétale. دونك كما كنشوفوا هنايا عندنا هذا l'organite le réticulum endoplasmique. C'est le réticulum endoplasmique rugueux ou bien REG, le réticulum endoplasmique granuleux. يعني تنقولوا الشبكة السيتوبلازمية، تنسميوه الشبكة السيتوبلازمية المحببة. يعني فيها دي غران، هاد لي غرانو كيتسموا دي ريبوزوم. هادو كيتسموا دي ريبوزوم. Les ribosomes, شنو هو الدور ديالهم؟ هو أنه permettent la traduction de l'ARN messager et par la suite la synthèse des protéines. Donc les ribosomes كيديروا لنا la traduction، الترجمة ديال l'ARN messager. مزيان. عندنا هاد لاباراي، هاد لو ريتيكولوم اندوبلازميك غرانولو تيكون اللي سوتي à côté du noyau، تيكون جناب النوايو. عندنا لو ريتيكولوم اندوبلازميك ليس، الشبكة السيتوبلازمية الملساء، كتسمى الملساء هو هذا. هذا تيكون عنده الدور ديال لا سانتيز دي ليبيد. حنا غنشوفوا هاد الامور هادي. عندنا لاباراي دو غولجي، سي سا لاباراي دو غولجي. دونك هذا سي الميتوكوندري اكسيتيرا. وهاد لي زورغانيت هادو كلهم تيكونوا وسط واحد ليسباس كي سابيل le cytoplasme. C'est ça. La membrane plasmique, c'est ça. La membrane plasmique, il entoure un espace. يعني داير واحد l'espace كامل. هاد l'espace كنسميوه le cytoplasme. مزيان. alors غادي ندوزو دابا غادي نشوفو deux catégories de les organites. كاين des organites qui sont entourés par une seule membrane. وكاينين des organites qui sont entourés par deux membranes. يعني كاين واحد l'organite اللي غنقولوا يعني مغلف بجوج ديال لي ممبران، وكاين اللي فيه ممبران واحد. حنا غنشوفوا دابا étape par étape. دونك لي كومبارتيمون intracellulaires، دونك هاد لي كومبارتيمون كيتسموا intracellulaires يعني وسط الخليه، entourés par une seule membrane. يعني ملي سولك في ليكزامان شنو هما لي زورغانيت entourés par une seule membrane، غادي تقول لي هادو اللي غنهضروا عليهم. كاين اول واحد هو لو ريتيكولوم اندوبلازميك. لو ريتيكولوم اندوبلازميك الشبكه السيتوبلازميه. هاد لو ريتيكولوم اندوبلازميك شنو هو لو رول ديالو؟ لو رول سي لا سانتيز دي بروتيين ممبرانير انترانسيك et des protéines destinées extracellulaires, ça veut dire présence de ribosomes sur la face cytosolique du RE. Alors,
هذا اش كيدير؟ هذا الدور ديالو هو انه كيصاوب ليا دونك ريتيكول اندوبلازميك il synthèse des protéines membranaires intrinsèques. intrinsèques donc تيكونوا ما بين الممبران، تيكونوا intrinsèques داخليا. intra ça veut dire à l'intérieur. هذا synthèse des protéines intrinsèques et des protéines à destinée extracellulaire. extracellulaire ça veut dire à l'extérieur. يعني ce sont des protéines sécrétées ou bien libérées, donc les qui libérées à l'extérieur. صافي دونك هاد الريتيكول اندوبلازميك بريزونس دو ريبوزوم، دوك اللي قلنا قبيله دوك الحبيبات لي ريبوزوم sur la phase cytosolique de RE. فهمت؟ وعندنا لا سانتيز دي ليبيد، يعني هذا الريتيكول اندوبلازميك اون جينيرال كنهضروا على RE جي على REL. يعني الريتيكول اندوبلازميك اون جينيرال كيصاوب لنا دي بروتيين هو اللي غادي نديطايو من بعد، وكاين لا سانتيز دي ليبيد باغ REL باش تعقلوا عليه بهاد ال هادي REL. هاد ال هادي عقلوا عليها بانه لا سانتيز دي ليبيد يعني ال دونك لا سانتيز دي ليبيد باش ما باقيش يتخلطوا لكم. اي جو ان رول اوسي لو ريتيكول اندوبلازميك كيلعب لنا واحد الدور ديال ان ريزيرفوار انتراسيلولير دو كالسيوم، يعني كيريزيرفي لنا كيلعب لنا واحد الدور ديال ستوكاج، كيستوكي لنا لو كالسيوم. دونك ان ريزيرفوار انتراسيلولير دو كالسيوم. دونك الكالسيوم كيتريزيرفا ليا ولا كيتستوكا ليا في لو ريتيكولوم اندوبلازميك. فوالا ندوزو من بعد l'appareil de Golgi. Donc l'appareil de Golgi c'est un organite entouré par اش قلنا seul membrane. ديما نعقلو دونك هادو entouré par une seule membrane. هادو كيتحطو في ليكزامان بزاف، تيقول لك شنو هما لي زورغانيت كي entouré par une seule membrane. Donc la الدور ديال l'appareil de Golgi stockage et transport des lipides et des protéines du RE. كيستوكي يعني كيخزن ليا وكينقل ليا لي ليبيد دي ليبيد اي دي بروتيين دو ار او. الدور ديالو هو انه كيستوكي وكيترونسبورتي، كيلعب لنا واحد الدور ديال ترونسبورتور، كيترونسبورتي لينا لي ليبيد اي لي بروتيين دو ار او. يعني دوك لي ليبيد اللي تصاوبوا ليا في ار او ال ولي بروتيين اللي تصاوبوا ليا في ار او جي، اش كيدير لهم هو كيستوكيهم وكيترونسبورتيهم، يعني كيستوكاو عنده بحال كيلعب لنا واحد الدور ديال المخزن وكينقل لينا دوك لي برودوي اللي تصاوبوا ليا، يعني دوك لي ليبيد ولي بروتيين تو سامبلوم. غادي ندوزو من بعد لي ليزوزوم. هاد لي ليزوزوم سو سون دي بوتيت فيزيكول، تسموا دي بوتيت فيزيكول، يعني حبيبات صغيره ولا حويصلات مش حبيبات عاد تسمى حويصلات بوتيت فيزيكول. شنو هو الدور ديال هاد لي ليزوزوم بعجاله؟ وانهم كونتيان دي زونزيم فيهم انزيمات. شنو هو الدور ديال هاد لي زونزيم؟ هاد لي زونزيم كيلعبوا لنا واحد الدور ديال لا ديجيستيون هي الهضم. عندهم دي زونزيم ديجيستيف كي هيدروليز لي زورغانيت سيلولير، les macromolécules et les particules d'origine extracellulaire. كيفاش زعما؟ يعني هادو الدور ديالهم اش كيديروا؟ لا ديجيستيون، يعني كيهضموا ليا وكيهرسوا ليا هيدروليز، يعني بحال الماء كيهرسوا لي زورغانيت سيلولير. شنو هما لي زورغانيت سيلولير؟ بحال مثلا دي زورغانيت كي سون اناكتيف، يعني واحد لورغانيزم صافي مابقاش خدام، يعني مات مثلا واحد العضو خلوي مات صافي مابقاش عنده التدور، يعني دوز الحياة ديالو، دوز المهام ديالو، يعني كملات الوظيفة ديالو، وصل الوقت ديالو انه كيموت، كتسمى يعني اورغانيت اناكتيف. اش كيدير؟ خاصو يتهرس. دونك حيت لا بقى ليا وسط لا سيلول غيدير ليا واحد المشكل، يعني غيولي بحال كونطامينونط، يعني غيولي كيمرض ليا الخليه. دونك اش خصنا نديرو ليه؟ خاص لي زوزوم يجيو يحيدوه، يعني كيجيو كيديجيستيوه، كيهيدروليزوه، كيهرسوه يحيدوا عليا. دونك الحاجه اللي بقى اناكتيف دونك صافي خصها تحيد. لي ماكروموليكول لي بارتيكول دوريجين اكستراسيلولير، يعني الجزيئات اللي جايه مثلا على برا دوريجين اصل خارج الخليه، يعني مثلا
مثلا دخل ليا شي ميكروب ولا شي حاجه دخلت للخليه لداخل، كيجيو هاد لي زوزوم هادو. هاد لي زوزوم كيمشيو كيديغراديو داكشي باش بواحد لونزيم اللي عندهم واحد لونزيم. دونك هادشي غنشوفوه من بعد بشويه بشويه، هاد لي زونزيم شنو هما كذا كذا. غندوزو البيروكسيزوم. بيروكسيزوم شنو هو الدور ديالهم؟ اسيور دي رياكسيون دوكسيداسيون. شنو هي اوكسيداسيون؟ اوكسيداسيون ça veut dire كي اجوتيو لينا واحد الاكسجين. اوكسيداسيون يا اما اجوت اوكسيداسيون لا بيروكسيداسيون. بيروكسيداسيون هاد بيرمي جايه من بيرت. بيرت ça veut dire بحال قلنا يعني كتفقد، فقدان. بيرت فقدان واحد الاكسجين. اوكسيداسيون. شنو هو الدور ديال البيروكسيزوم؟ diminuer la toxicité de certains produits. يعني كاين دي برودوي اللي كيكونوا توكسيك. شنو هي توكسيك؟ هي سامين. كاين دي برودوي كيوليو سامين بالنسبه للجسم بالنسبه للخليه. دونك كيتدخلوا لنا هاد البيروكسيزوم تا هما سو سون دي فيزيكول. اش كيديروا ليا؟ كيديمينوي لا توكسيسيتي، كينقصوا ليا داك التسمم. اذا هاد القضيه ولا هاد لا رياكسيون باش كتم بواحد دو انزيم كيتسمى واحد الاولاني كيتسمى لوكسيداز، وكاين واحد اخر كيتسمى الكاتالاز. هادشي ان شاء الله غنشوفوه من بعد. المهم هادي نوطيوها عندكم بانه كاين لوكسيداز وكاين الكاتالاز. يعني البيروكسيزوم كيخدم انزيم اوكسيداز وكيخدم الانزيم الكاتالاز باش يديمونيي، باش ينقص ليا لا توكسيسيتي دو سيغتان برودوي. دونك ينقص ليا التسممات ولا السموم ديال بعض لي برودوي. Alors, ندوزو les compartiments intracellulaires entourés par une double. Donc, ندوزو دابا les double membrane. double membrane يعني entouré par جوج ديال لي ممبران. كاين الميتوكوندري، كلوروبلاست، نوايو. ثلاثة عقلوا عليهم بأنه الميتوكوندري entouré par deux membranes. شنو هو الدور ديال الميتوكوندري؟ شفناه في البكالوريا بأنه produisent l'énergie sous forme d'ATP. كينتج لينا l'énergie sous forme d'ATP nécessaire pour activer les réactions cellulaires. Donc la réaction cellulaire ولا كنسميو التفاعلات الخلويه، يعني الخليه باش انها تخدم، باش انها تصاوب لنا دي بروتيين، باش انها تمشي دير هاد المهمه ودير هادي. دونك خاصها واحد لاكتيفيتي، خاصها واحد النشاط. دونك هناك النشاط ملي غتجيبو يعني خاصها واحد الطاقه. هذيك الطاقه هي لا تي بي. هذاك لا تي بي ملي غنجيبوه ملي غيجينا من الميتوكوندري. دونك الميتوكوندري الدور ديالو انه كيصوب ليا لا تي بي باش اكتيفي ليا لي رياكسيون سيلولير. لي كلوروبلاست ولا كيما كتعرف يخطر سياج دو لا فوتوسانتيز، التركيب الضوئي. هاد اللي يخدر اش كيدير؟ لا كونفيرسيون دو لينيرجي سولير. لا كونفيرسيون بحال قلنا التحويل ولا الترجمه ولا شي حاجه بحال هكا. لا كونفيرسيون كنحول شي حاجه، كنكونفيرتي شي حاجه لشي حاجه. بحال مثلا كنقولوا بغيت نكونفيرتي، بغيت نرد وورد للبي دي اف، دونك كندير ليه كونفيرتاج، كنكونفيرتي وورد للبي دي اف. دونك هذا الكلوروبلاست شنو الدور ديالو؟ كيكونفيرتي ليا لا كونفيرسيون دو لينيرجي سولير. كيشد ليا لينيرجي سولير يعني الطاقه الشمسيه ولا الطاقه الحراريه ديال السولير الشمسيه، يعني اشعه الشمس، كيحولها ليا اون انرجي شيميك، لا طاقه كيميائيه، سو فورم دو موليكول اورغانيك. يعني سو فورم دو موليكول يعني جزيئات تحت على شكل جزيئات ولا موليكول اورغانيك، جزيئات عضويه à partir du CO2 et d'ozo. بحالاش هاد لي زورغانيك، هاد لي موليكول اورغانيك، بحال مثلا كيصوب ليا لي غلوسيد، لي بروتيين ايتترا. فاهمين؟ دونك هاد الكلوروبلاست كنا كيدير لنا واحد لا كونفرساسيون ديال لا كونفرسيون دو لينيرجي عفوا سولير دو اون انرجي شيميك سو فورم موليكول اورغانيك بحال لي غلوسيد، بحال لي بروتيين، بحال ايتترا. Le noyau, donc finalement le noyau, c'est un site principal de la synthèse d'ADN et d'ARN. هذه معروفة بين أنه الموقع الرئيسي اللي كيتصوبوا ليا فيه l'ADN et l'ARN.
بعجاله هادشي اللي كاين في هاد لابارتي هادي. نحاول باش ما نطولش بزاف لا فيديو باش كلشي يفهم، وكنتمنى كلشي يشارك لا فيديو مع صحابو باش تعمل فائده. وان شاء الله تعالى نحاولوا نكملوا من بعد لا كوريكسيون دي زيكزامان. كاينين دي زيكزامان نديرو لا كوريكسيون باش تمشيو في الكور ديالكم مزيان ان شاء الله. اي ابيانتو.